دفاعيا وهجوميا. محمد حنفي رمانة الميزان في نص الملعب، قطعها عبد الحليم وشيكابالا واللمحه، يا الله يا الله على الروعه، يا الله على الموهوب الاسمراني الاسمراني الاسمراني، يا الله على جول شيكابالا محمود عبد الرازق واجمل اهداف الموسم. جول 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 زملكاوي، جول باللون الابيض يا اسمراني يا جميل يا رائع. بص شوف عزيز المشاهد يلمح محمد خلف ويحرز اجمل اهداف الموسم واجمل اهداف المواسم السابقه على الاطلاق. هو شيكابالا، هو اليساري المهاري، هو محمود عبد الرازق، وبقول لحضراتكم هو الكبرى الكره المصريه، لدغه من لدغاته.